خالد صلاح معاكم، استشاري جراحة الأطفال مستشفى أبو ريش التخصصي. الحقيقة احنا اتكلمنا في سلسلة من حلقتين قبل كده عن تشوهات مجرى البول وعن الإحليل السفلي. اتكلمنا في أول حلقة عن حاجة مشهورة جدا، حاجة بتحصل طفل كل 350 مولود، واتكلمنا على ان مفيش اجماع على السن اللي نقدر نعمل عنده العملية، لكن في اجماع على ان كلما كان السن بدري بس بشرط ما يقلش عن 6 شهور نقدر نعمل العملية دي يبقى احسن، وان السن الانسب جدا من سن سنة الى سن سنة ونص، لان بعد السن ده بيبقى الطفل عنده احساس ووعي بالحجز في المستشفى ووعي باعضائه التناسلية. دي اول قصة اتكلمنا عنها. الحلقة الثانية اتكلمت معاكم باختصار شديد جدا على أهداف العملية، وقلنا إن الأهداف دي بتتحقق أكتر لما يكون المتخصص بس هو اللي بيعملها. الحلقة دي بحب أختم بقى معاكم في قصة الإحليل السفلي، اللي هي فتحة مجرى بول مش في مكانها، عشان الناس اللي مش عارفة اللي حصل قبل كده أو اللي اتكلمنا عليه قبل كده. فتحة مجرى البول سابقة مكانها بشوية في حتة معينة من القضيب، ان درجات العمليه دي تختلف، واحنا قلنا ممكن لو هي درجه شديده تحتاج كذا مرحله، لكن الحقيقه بقى انا عايز اتكلم على مضاعفات العمليه. اول مضاعفه للعمليه دي ان غير اولي التخصص هم اللي يعملوها. ليه؟ لو واحد جراح اطفال عمل العمليه دي هو متعود يعملها كل يوم وكل اسبوع وكل شهر، لكن لو واحد بيعملها كل 6 شهور مرة ما هواش معتاد على طريقتها، هيحصل من وراه مضاعفات ممكن تؤدي إلى صعوبة العملية دي في الإعادة وفي إعادة الإصلاح، تبقى أشد بكتير جدا من المرة الأولانية، أضعاف مضاعفة. فهي العضو حساس جدا، ما ينفعش يتلعب فيه أكتر من مرة. النقطة الثانية ودي تاني مضاعفة برضو أحب أقولها قبل ما أقول مضاعفات ما بعد الجراحة. النقطة الثانية إن ما ينفعش الطفل ده يتعمل له ختان. ما ينفعش طفل يبقى عنده شك في إن عنده مشكلة إحليل سفلي أو محتاج تجميل مجرى بول وإصلاح مجرى بول ويتعمل له طهارة في أول ما يتولد. أنت كده قصفت رأس مال الطفل ده، أنت خدت الأنسجة اللي إحنا بنستخدمها كجراحين أطفال عشان نقوم مجرى البول ونصلحه. دول أهم مضاعفتين، إن الطفل يعني من الآخر يعني ما يتعملش معاه الصح من البداية. لكن في بعد كده بقى احتماليات لمضاعفات أخرى بنشرحها في عياداتنا للأطفال اللي هيعملوا العملية دي. مضاعفات نسبتها قليلة جدا مع الالتزام بالقواعد السليمة للجراحة، مع الالتزام بالتخصص اللي يعمل الجراحة، مع الالتزام بأن احنا نحافظ على جلدة الطهارة. الحاجات دي بتتشرح في العيادة للآباء والأمهات وموجودة على مستوى كل العالم، لكن نسبتها قليلة وبتقل أكتر عن زمان، لأن الخيوط بقت أرفع، لأن الآلات بقت أدق، لأن الخبرة فيها بقت كبيرة جدا. ده باختصار قصة الإحليل السفلي، حاجة مشهورة جدا في الأطفال. لما أقول لك كل 300 طفل أو كل 250 طفل بيتولدوا عندهم في طفل واحد عنده القصة دي، فدي نسبة كبيرة، 4 في 1000 تقريبا. هذا وإلى لقاء آخر إن شاء الله.